السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير وإن شاء الله الترم الجديد تكون بداية جديدة موفقة إن شاء الله وتحققوا فيه كل اللي انتوا بتتمنوه. إن شاء الله الترم التاني أو second term في grade 6. المنهج بتاعه مش كبير إن شاء الله. محتاج بس شوية مذاكرة، وزي ما قلت المنهج كمان أقصر من منهج الترم الأول وأسهل. يونت 1 عبارة عن two lessons. الاتنين متعلقين جدا ببعض، هما تقريبا موضوع واحد أو هما موضوع واحد فعلا، بس متقسم على two lessons. lesson 1 بعنوان types of liver أو أنواع الروافع. إن شاء الله هنتكلم بالتفصيل على ال definition of liver، تعريف الروافع والtypes بتاعتها والimportance بتاعها. لكن قبل ما نبتدي نتكلم على الليفرز، حابة بس أتكلم في تاريخ ال inventions of simple tools أو tools عموما والماشينز في تاريخ الإنسان. إن هي to save time to perform tasks easily and accurately، عشان كمان إن هو يقوم بعمل المهام بطريقة سهلة وبشكل أكثر دقة، وكمان إن هو يحافظ على الوقت. كان للإنسان القديم أو الانشن هيومن ليه دور كمان في الانفنشن بتاع السيمبل تولز. هو طبعا كان بيخترع التولز الخاصة بيه عشان برضو نفس السبب إن هو to perform heavy tasks easily. ومن ال most common simple machines دي كانت الليفرز. الليفرز were described in 260 BC by the Greek scientist Archimedes. الروافع تم تعريفها، التعريف المتعارف عليه دلوقتي أول ما تم تعريفها كان بواسطة العالم الإغريقي أو اليوناني يعني أرشميدس سنة 260 قبل الميلاد. ايه هي بقى الروافع اللي احنا بنتكلم عنها دي؟ الروافع هي عبارة عن ساق بتدور حول نقطة ثابتة بتسمى الفولكرم، وبتتأثر بقوتين، قوة الجهد اللي هي الإفورت فورس وقوة المقاومة اللي هي الريزيستنس فورس. فالليفر هي عبارة عن a rigid bar that rotates around a fixed point called fulcrum and is affected by an effort force and a resistance force. طيب ايه هو ال structure of liver؟ يعني كل liver بتتكون من ايه؟ كل liver بتتكون من 3 حاجات: resistance force، effort force، و fulcrum. تمام؟ طيب يعني ايه اصلا resistance force؟ يعني ايه effort force؟ يعني ايه fulcrum؟ اول حاجة resistance force is a force that resulted from the weight of the body that we want to move. يعني ايه؟ يعني قوة المقاومة هي القوة اللي بتنشأ عن الويت، وزن او ثقل الجسم اللي احنا عايزين نحركه او اللي احنا بندو work on it. تمام؟ ايه هي الريزيست، ايه هي الافورت فورس بقى؟ الافورت فورس هي the force that is exerted by a person to equilibrate the resistance. هي القوة المبذولة بواسطة الشخص عشان يعادل قوة المقاومة. زي بالظبط لما بنيجي نستخدم الفishing tool أو الصنارة في اصطياد السمكة، فقوة مقاومة السمكة دي بنسميها resistance force. أما الجهد المبذول أو الجهد اللي احنا بنقوم بيه عشان نقدر نرفع الصنارة أو نصطاد السمكة فهو ال effort force. الفولكرم بقى هو النقطة الثابتة أو is the fixed point where the bar rotates around. هو نقطة ثابتة بيدور حواليها البار أو الساق بتاعة الليفر دي أو الرافعة دي. طيب عندنا some examples of levers like Caesar, pair of tongues. Caesar طبعا هو المقص، pair of tongues اللي هو الملقط اللي بسميه برضو التويزرز. عندي النut كراكر كسرة البندق، الويل بارو، الفishing رود، والسيسو. تمام؟ types of levers عندي three types of levers: first class levers, second class levers, third class levers. وكل نوع منهم have its specific characteristics. تعالوا نشوف مع بعض النوع الأول أو ال first class levers بيتميز بإيه. النوع الأول من الليفرز أو من الروافع have the fulcrum between the effort force and the resistance force.
النوع الأول من الروافع عنده الفولكرم بيكون بين الإفورت فورس والريزيستنس فورس. مثلا لما يجيلي سؤال give reason Caesars is a first class liver. ليه؟ مثلا المقص من رافع النوع الأول ولو because it has fulcrum between effort force and resistance force. خدوا بالكم من حاجة in the most popular type of levers in our daily life are the first class levers. أكتر أنواع الروافع شيوعا في حياتنا اليومية اللي بنستخدمها في حياتنا اليومية هي روافع من النوع الأول أو first class levers. عندي من أمثلة ال first class levers البلايرز الهامر كلاو الووتر بامب البنسرز النيل كليبر والنيل كليبرز والكروبار والبادل اللي هو طبعا مجداف المركب الكروبار اللي هي العتلة السيسو الأرجوحة والسيزرز. عندنا كمان ملحوظة خدوا بالكم من حاجة هنا في الصورة البلايرز السيزرز البنسرز دي كلها composed of أو are composed of two first class levers. ليه؟ لأن كل جزء هي بتتكون من جزئين كل جزء منها هو عبارة عن first class lever بحد ذاته فعشان كده هي بتتكون من two first class levers. هنا دي النوت اللي احنا لسه قايلينها scissors, pliers, pincers والnail clippers are composed of two first class levers. النوع الثاني عندي أو second class levers they are levers that have resistance force between the effort force and fulcrum. النوع التاني من الروافع بيبقى resistance force هي اللي بتكون بين effort force والفولكرم. عندنا examples على ال second class levers النوت كراكر أو كسارة البندق الستابلر بوتل اوبنر والويل بارو. طبعا نات كراكر لو نلاحظ ان هي بتتكون من جزئين كل جزء منهم برضه هو عبارة عن second class lever في حد ذاته. دي ملحوظة nutcracker is composed of two second class levers. تمام كسارة البندق بتتكون من بتتكون من اتنين من رافع النوع التاني. النوع التالت عندي أو third class levers بيكون ال effort force هي اللي between resistance force and fulcrum. فتعريف ال third class levers they are levers that have the effort force between the resistance force and the fulcrum. تمام examples على ال third class levers عندي ال fishing tool السنارة. لاحظ ان الفولكرم بيكون في البداية والفورس اهيت في النص واللود اللي هو الريزيستنس فورس بتكون في الاخر اللي هي السمكة يعني. عندي الهوكي بات او مضرب الهوكي عندي الايس هولدر عندي المانيوال بروم سويت هولدر وتويزرز. لو نلاحظ برضو هنا تويزرز سويت هولدر والايس هولدر دول كلهم بيتكونوا من جزئين كل جزء منهم هو عبارة عن third class lever في حد ذاته. لما يجيلي سؤال يقول لي برضو give reason fishing tool أو hockey pad أو ice holder is a third class levers هقوله because it have effort force between resistance force and fulcrum. تمام طيب الملحوظة الثالثة عندنا هنا إن tweezers والice holder والsweet holder are composed of two third class levers. تمام كلهم بيتكونوا من اتنين من رافع النوع الثالث. طيب احنا دلوقتي عرفنا ال types of levers ويعني ايه lever. عايزين نعرف ايه هي ال importance of levers. عندي ال importance of levers هنا في increasing force ان احنا exert small force to move heavy loads. تمام فبعض الروافع بتسيف ال exerted effort او بتحافظ على الجهد المبذول بان هي بتخلينا مجرد ان احنا نبذل جهد بسيط بنقدر ان احنا نحرك احمال تقيلة like crowbar ونوت كراكر. عندي كمان increasing distance او ان هي بتساعدني ان انا ازود المسافة بتاعتي like in case of manual broom. it allows the exerted force for a small distance at the upper part of the manual broom to move to a longer distance
at the lower part of manual broom طبعا to collect garbage waste. ف some levers allow exerting force for a small distance to move an object for a longer distance like in manual broom. عندي كمان increasing speed زيادة السرعة like in case of hockey bat. فعندي هنا الهوكي بات بت increase the speed of objects that we inflict on. تمام. عندي كمان moving force from one place to another برضو like in the case of manual broom. It moves the exerted force from one place to another to collect garbage. Accuracy in performance زي ما قلنا قبل كده إن الhuman invent tools to save time to perform tasks easily and accurately. فالدقة في الأداء هنا هي من صفات بعض الروافع like tweezers الملقط. ف الملقط هنا احنا من خلاله بنقدر ان احنا pick up very small objects. بنقدر ان احنا من خلاله نلتقط الاشياء الصغيرة جدا. ففي levers او some levers are used to pick up very small objects like tweezers. avoid dangers او تجنب المخاطر. ده بيبقى من صفات بعض الليفرز ان هي we use it to pick up the hot, cold and poisonous materials like cool holder and ice holder. دي مقارنة سريعة بين ال first, second and third class levers. وبتكون المقارنة في صورة إن إحنا بنقارن بين التلاتة في definition وبنذكر بعض الإكزامبلز على كل حالة منهم. فالفيرست كلاس levers لو فاكرين تعريفه they are levers that have the fulcrum between the effort force and the resistance force. أمثلة عليه crowbar, seesaw, scissors, pliers and water pump. Second class levers they are levers that have the resistance force between the effort force and fulcrum like nutcracker, wheelbarrow والبوتل opener. عندي third class levers they are levers that have the effort force between the resistance force and the fulcrum. examples عليها التويزرز والايس هولدر والمانيوال بروم وكمان الهوكي بات. احنا كده نكون خلصنا الدرس بتاعنا. هو درس سهل، يا رب يكون كمان سهل بالنسبة لكم قدرتوا تفهموه كويس. ان شاء الله هنزل لكم الملزمة دي في description، ملزمة على الدرس الاول في description. انت لو ذاكرت منها كويس مش هتحتاج تذاكر من مصادر بره، لان انا مجمعة لك فيها كل حاجة مهمة في الدرس، مش سايبة فيها حاجة. ان شاء الله كمان هو بس هيحتاج منك انك تذاكرها ومجرد انك تطبق عليها اسئلة وتمارين. ان شاء الله هنزل لكم برضو مجموعة من الاسئلة كنوع من التدريب على بعد كل درس ان شاء الله. اتمنى يكون الدرس عجبكم. يا ريت لو كان استفدتوا من الدرس تعملوا له لايك وشير، وتابعوني واكتبوا لي في التعليقات لو في حاجة مش فاهمينها او في حاجة محتاجين انتوا تتوضح لكم اكتر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.